بترجع جبنة مانشيغو لمنطقة كاستيا لمانشا جنوب مدريد، وثبت إنها بتتصنع بهاي المنطقة من العصر البرونزي. جبنة مانشيغو محمية داخل الاتحاد الأوروبي بموجب حالة تسمية المنشأ المحمية BDO، والتي تمنع تسمية الجبن المصنوع خارج منطقة كاستيا لمانشا باسم مانشيغو. بيتم صناعة جبنة مانشيغو في مقاطعات كونكا، الباثتي، ثيوداد ريال وتوليدو اللي بتقع داخل منطقة كاستيا لمانشا. أخذت جبنة مانشيغو اسمها من سلالة غنم مانشيغا، واللي انحدرت من وسط أوروبا وعبرت البراري واستقرت في كاستيا لمانشا، وبيستخدم حليب هاي السلالة في صناعة جبنة مانشيغو. بعد حلب الأغنام بيتم تبريد الحليب لحفظه عند درجة حرارة 4 مئوية. بعد التبريد ينقل الحليب لأوعية التخثر، تنضاف المنفعة وبيتم تسخين الحليب ل 30 درجة مئوية لمدة 45 دقيقة. بتتقطع الخثارة باستخدام مشبك فولاذي، وبتكون بهاي العملية حبيبات خثارة بحجم حبات الأرز. بيتم تسخين الناتج لحد 37 درجة مئوية لتسهيل عملية التخلص من مصل اللبن. بعد ذلك بيتم إدخال حبات الخثارة إلى قوالب اسطوانية مغطاة بقطعة قماش قطنية. تطبع القوالب الرسومات اللي بتعطي جبنة مانشيغو شكلها المميز، وفي الماضي كانت توضع الجبنة في سلال مصنوعة من عشب الحلفاء. بيتم إضافة صفيحة الكازين اللي مكتوب عليها إسبانيا ومانشيغو بجانب سلسلة من الأرقام والحروف اللي بتميز كل عجلة جبنة عن الأخرى. بعد وضع الجبنة في قوالب بيتم كبسها باستخدام مكبس هيدروليكي لمدة 4 ساعات، وبهاي العملية بيتم التخلص من مصل اللبن المتبقي. توضع قوالب الجبنة في محلول ملحي لمدة بتتراوح بين 24 و 48 ساعة، وهاي العملية الأساسية اللي بتساعد على تكوين قشرة خارجية غير صالحة للأكل، والمسؤولة عن حماية قالب الجبنة من البكتيريا. تنقل قوالب الجبنة إلى مباني أو غرف تعتيق، تمتاز بدرجة حرارة بتتراوح بين 10 إلى 12 درجة مئوية ورطوبة 80%. بيتم مراقبة قوالب الجبنة خلال فترة التعتيق من قبل مجلس تنظيم تسمية جبن مانشيغو لضمان وجود المواصفات المحددة من قبل الاتحاد الأوروبي. للحفاظ على الشكل الخارجي لعجلة الجبنة بيتم دهن الجبنة بزيت الزيتون أو تغطيته بالبارفين أو معالجته بمواد شفافة معينة. تتقسم أنواع جبنة مانشيغو حسب العمر ل4 أنواع: فريسكو جبن طازج بعمر أسبوعين، سيمي كورادو من 3 ل 4 أسابيع، كورادو من 3 ل 6 أشهر، وفييخو من 12 ل 24 شهر. يمكن تقطيع جبنة مانشيغو إلى شرائح رقيقة وتناولها بشكل منفرد، ويمكن تناولها مع اللحوم المشوية، وتؤكل مع الأطعمة الحلوة مثل مربى التين والعسل. بتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم. ما تنسوا تشوفوا الوصف وتستنوا فيديو الأسبوع الجاي وبنفس الموعد.